السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد سير لاشين يوتيوب زيني ماركت. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدناكم في الفيديو اللي فات غادي نقدموا لكم لي برودوي ديال مارك واتشين وايت حاجه بحاجه. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنقدموا لكم الروج على الغمات ديال هاد لا مارك هذه. نخليكم تلقاو مع ابتسام اللي غتقدم لكم هاد الروج. سلام البنات، معكم ابتسام من صالون نعمة بوطي خبيرة التجميل. اليوم غنقدموا لكم دي روج على ديال ويت وايت مع مشاركه مع زينة ماركت، دي كولور اللي هما غزالين بوغ لو طرافاي و بوغ لي سواري، واللي هما مفيدين. فيهم فيتامين ا وفيتامين ا اللي مفيدين للليفر ديالكم، او ميم طون فيهم الكي 10 اللي هو فيتامين كي ادغاتي لي ليفر ديالكم. ومع الحياه اليوميه ديالنا مع لابافيت، دونك هما ما كيترونوش، ما كيتخلقوش، ما كيتراساوش لكم في لابافيت ديالكم. وبقاو معنا غنسواتشيو معاكم اونصومبل هاد لي كولور كاملين. بنات غنسواتشيو معاكم اليوم لي كولور. دونك غنشوفوا اول كولور اللي هي هادي، لا ريفيرونس ديالها 981. لا كولور اللي هي غزاله، تقدروا ديروها بوغ لي طرافاي اولا شي خرجه. سواتشيو معاكم لا كولور الثانيه. هذه اون كولور ديسكري اللي تقدروا تخدموا بها في لو طرافاي. لا ريفيرونس ديالها 903. هذه لا ريفيرونس الثالثه. هذه ديسكري ما كتبانش بزاف، تقدروا ديرها غير بوغ الماكياج خفيف على قبل الخدمه. لا ريفيرونس ديالها 969. غنشوفوا هاد لا ريفيرونس اللي هي نيود. البنات اللي عزاز عليهم نيود، هذه الريفيرونس ديالها 983. البنات اللي عزاز عليهم الجولدن روز، هاد لا كولور غزاله، لا ريفيرونس ديالها 901. عشاق الروج، اون كولور اللي هي غزاله، و لي كولور او ميم طون مات، ولكن فيهم كي 10 اللي كيادغاتي لي ليفر ديالكم. الريفيرونس ديالها 911. سواتشيو معكم هاد لا كولور. لا كولور ديالها غزاله بور لي طرافاي والايام العاديه. الريفيرونس ديالها 965. بور لي سواري كاين هاد لا كولور اللي هي غزاله بزاف. الريفيرونس ديالها 910. العشاق الغوز كاين هاد الغوز فريمون ديسكري بزاف. الريفيرونس ديالو 967. نشوفوا هاد لا كولور تيستي معنا. لا كولور ديالها خفيف، لا تكستور ديالو خفيف على لي ليفر، ما كيترونش مع لا بافيت ما والو. الريفيرونس ديالو 968. نجربو معكم هذا لا كولور اللي هي غزاله بزاف بوغ لي سواري. الريفيرونس ديالها 905. هاد لا كولور بوغ لي طرافاي، اون كولور اللي هي خفيفه او ميم طون تقدري ديرها في لو طرافاي اولا ديجا تكوني ماكياج خفيف. لا ريفيرونس ديالها 900. غنشوف اذا هاد لا كولور نتيستيو معنا. اون كولور اللي هي ديسكري، تقدروا تخدموا بها تقدروا ديروها في الخدمه. الريفيرونس ديالها 984. تيستيو هاد لا كولور.
هادي فونسي على هادي. دونك هادي تقدروا تخدموا بها حتى في كانت هذيك شي مناسبه شي خرجه خفيفه. لا ريفيرونس ديالها 970. هاد لا كولور تي زوينه وخفيفه. الريفيرونس ديالها 970. دونك البنات غنتيستيو معكم لي كولور بور لي سواري، دي كولور اللي هما تقال، دي كولور اللي هما غزالين. غنتيستيو اول كولور اللي هو هاد البوردو، الكولور اللي هو غزال بزاف بور لي سواري. عندك شي خرجه شي مناسبه. الريفيرونس ديالو 916. من عشاق الفيولي، من كولور اللي هو غزال بزاف بزاف بزاف. كيما شفتوا الكولور ديالو غزاله او ميم طون خفيفه على اللون ديالكم. الريفيرونس ديالو 919. لو روج، هاد لي كولور بور لي سواري اللي كيما كتشوفوا هما دي كولور اللي هما تقال، وبالنسبه للناس اللي عندهم مناسبات بالليل يقدروا يديروهم. الريفيرونس ديال هذا 909. واخر كولور اللي كيسولوني عليه الناس بزاف اللي هو لو نوار. اخر كولور اللي هو لو نوار اللي كيسولوا عليه الناس بزاف كاين معنا عند زينة ماركت. لي كولور اللي هما ما تيطيروش بالزربه، واخا تمسحيهم ما كيتحيدوش. هانتوما تشوفوا معنا يعني دي كولور واخا تمسحيهم ما كيطيروش معاك، ما كيتحيدوش بالزربه. دي كولور اللي هما غزالين ومرحبا بكم. دونك كيما شفتوا مع ابتسام هاد لي روج عليهم فيهم ان لارج شو ديال لي كولور، يعني تقدروا تختاروا اي حاجه بغيتو سوا بور لي سواري بور طرافاي ولا لا في كوتيديان، يعني الحياه اليوميه ديالكم. وهاد لي روج عليهم هادو يعني كنبيعوهم بالضمير مرتاح. علاش؟ لانهم امنين بزاف. كما قلنا في الفيديو اللي فات داروا دي زيسي على هاد لي روج عليهم، يعني راه مفيدين وما مضرينش، يعني ما كاينش شي تاثير جانبي على البشره ولا شي حاجه. هذا اللي خلانا اننا نجيبوا هاد لا مارك هادي، باسكو الكليان ديالنا كيستاهل احسن ما كاين. دونك بلا ما نطول عليكم، كيف ما العاده نقول لكم اللي باقي ما تابوناش معنا تابونا دابا، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي.